بسم الله الرحمن الرحيم. اعتقد ان راني نشوف فيه طابور تاع شباب، نخلوهم يمشوا يصوتوا احسن. شاكر لكم الحضور، اتمنى الخير، كل خير للوطن العزيز تاعنا، ونتمنى كذلك الجزائر ان تكون دائما في كل الظروف منتصره ان شاء الله.